أهلا ومرحبا بكم في موقع وقناة كيدا. نقدم لكم اليوم موضوع عن علاج البلغم للحامل. أولا، اليانسون يعتبر من أفضل المشروبات الطاردة للبلغم. يمكنك تناول شاي اليانسون للتخلص من البلغم، لكن يجب عدم الإفراط في تناوله. ثانيا، الجزر يعمل على إزالة البلغم، إذ أنه ينقي الصدر ومنطقة الشعب الهوائية والقصبة الهوائية من المخاط. والجزر يشرب كعصير من خلال تقطيعه وإضافة الماء ثم خلطه في الخلاط، ويمكن الاستغناء عن الماء، كما يمكنك إضافة السكر إليه أو عسل النحل، ويشرب 3 مرات يوميا. الخس يجب تناول الخس للتخلص من البلغم، حيث أن عصيره فعال في علاج مثل تلك الحالات. البرتقال يعتبر من العلاجات المنزلية الأكثر شعبية للتخلص من البلغم. قومي بنقع شرائح البرتقال لفترة، من ثم اشربي ماءها. وأيضا يمكنك طهي البرتقال حتى تصبح لينة جدا ثم تناوليها، فهي تساعد في علاج البلغم. الماء هو من العلاجات المنزلية الفعالة في علاج البلغم. شرب الماء الساخن مع الليمون أو الماء الساخن العادي فقط، أو إضافة ملعقة من العسل للتخفيف من السعال وعلاج البلغم. لو الفيديو عجبك ممكن تسجلي إعجاب من هنا، وممكن تتابع معانا كل الجديد وبشكل يومي من خلال الاشتراك في القناة بالضغط على زر اشتراك أو سبسكرايب اللي موجود هنا.